اهلا. هذه الحلقه غادي نتكلموا على الكبت النفسي المنخفض. هو مصطلح عنده صله مباشره بطريقه ملاحظه الدماغ للمؤثرات الحسيه المألوفه. هذه المؤثرات الحسيه اللي كتاخذ وقت طويل من المعتاد حتى يعتبرها الدماغ اشارات او لا سيالات عصبيه، ومقارنه مع المؤثرات الجديدة. فعلى سبيل المثال، ملي كتفتح باب في دارك كتشد القبضة د الباب، فانت معتاد باش تشد القبضة د الباب ومولف كتحل وتسد. هنا ما كتبقاش تفكر وتوقف قدام وتبقى تقول انا كي غادي ندير نفتح، غادي ندير يدي هنا وغندورو هنا وغندورو هنا. لا، كتجي كدير يدك على الباب كتفتح بطريقه لا شعوريه، يمكن حتى ما كتشوفش فيه، فما كتحتاجش لديك التفاصيل الدقيقه اللي كتعلق بهذه القبضه كي دايره ولا كي دايره. اذا فالدماغ تلقائيا كيدير لك العمليه، ما كيعاودش يخدم ويبدا يفسر ويفسر ويشوف ديك التفاصيل الدقيقه باش كينقص لك داك الحمل الزائد عليه. مابقاش غير يعالج ويعالج ويعالج شي حاجه عنده، صافي كتبقى تخدم لا شعوريا. بشكل عام الدماغ في هذه الحاله ما كيتطرقش لشي تفاصيل دقيقه. هادشي في حياتنا اليوميه. انا درت مثال بالباب، ولكن ملي كيتعرف على شي حاجه للمره الاولى، مثلا باش تفهم مزيان، قلنا الباب ديال الدار او اي باب عندك في الدار كتقبض وتفتح، ما محتاج تشوف فيه وتدقق ولكن الا شي نهار طلعتي للطياره اولا للقطار، فاول مره غتلقى شي نوع جديد من القبضه ديال الباب، تما الدماغ غادي يبقى يعالج هذيك التفاصيل الجديده اللي كتعلق بداك النوع الجديد من المقابض اللي ما مولفوش. الناس اللي كيعانيو من هذا الكبت النفسي المنخفض كيشوفوا الاشياء بشكل معتاد بحال البشر، يعني بحالي بحالكم بحال هذاك بحال هذيك، ولكن هما يمكن الدماغ ديالهم مفتوح على محفزات واشياء اخرى كثيره موجوده بالبيئه المحيطه بهم. ولكن اذا كان الشخص اللي عنده هذا الكبت النفسي المنخفض كيعاني من ذكاء منخفض، يعني ماشي شي دماغ ماشي شي ذكاء عنده، فغالبا هذا الشيء هذا الكبت النفسي المنخفض كيسبب له في مرض عقلي. والعكس، الا كان الشخص اللي عنده هذه الحاله ديال الكبت النفسي المنخفض انسان عنده معدل ذكاء مرتفع، فراه يمكن يولي عبقري. دابا غنحاول نعطيكم بعض الايجابيات وبعض السلبيات ديال هذا الكبت النفسي المنخفض. هو انطلاقا من تجارب الشخصيه من طرف الناس اللي عرفتهم عن قرب واللي حكاو لي تجاربهم الشخصيه واللي تشاركوا معايا الاشياء اللي كيعيشوها واللي كيحسوا براسهم ان عندهم هذا ما يسمى بالكبت النفسي المنخفض، شاركوا معايا بعض الايجابيات وبعض السلبيات اللي صادفوها في حياتهم. ولكن هذا الشيء ما كيمنعش وما كينفيش وجود مجموعه ديال الاشياء اللي كيختلف الظهور ديالها على حساب اختلاف الاشخاص والاختلاف في معدل الذكاء، يعني ذكاء الفرد، الاختلاف في التنشئه الاجتماعيه، فين عاش هذا وفين عاش هذا، فين كبر هذا، إن جو عائلي ولا جو اجتماعي كبر هذا ولا هذا، ايضا في المستوى الثقافي وفي المؤثرات والتاثيرات البيئيه عامه والتعليميه، وكاين عوامل نفسيه اخرى. المهم نحاول نعطيكم بعض الايجابيات. الايجابيات ديال هذا الكبت النفسي المنخفض هي الزياده في معدل ادراك الاشياء اللي كتحيط بالبيئه اللي كيتواجد فيها الفرد، والانتباه الاشياء يمكن حتى حد اخر ما ينتبه لها، فعندهم ملاحظات دقيقه جدا ماشي اي كان كينتبه لها. يعني بحال مثلا يقدر يكون خدام منهمك في شي نقاش وفي شي هضره وكيهضر مع الناس وفي شي جماعه في مجموعه كبيره كيهضر وكيهضر وكيهضر، ولكن في نفس الوقت وبلا ما يقصد راه كيسمع الحديث ديال شي مجموعه اخرى تكون موراه او تكون لازا حداه، ويمكن يسمع شي اصوات الاخرين ما ينتبهولهاش وما يديوهاش فيها، فكيقدر يمزج بين هاد جوج الحوايج وبلا ما يتاثر الدماغ ديالو، هو دماغه قاد على هاد الشيء. ايضا
هما ناس كيتعلموا اشياء جديده وفوق التسريع بزاف، خصوصا الا كان داكشي اللي كيدير كيبغيه مهتم به وباغيه. كيفهموا الاشياء بسهوله كبيره الا قارناهم مع ناس اخرين، بل وبصوره اعمق. ايضا من الايجابيات هو انهم عندهم امكانيه باش يوصلوا لمستويات عميقه من الفهم والادراك، كيفهموا بزاف وكيتعمقوا بزاف في مجال، في اي مجال وهما كيهضروا معاك. واخا تكون عندهم معطيات بسيطه وانت متعمق كيوليو هما احسن منك، متعمقين احسن منك. وعندهم ايضا القدره على انهم كيتاقلموا مع المحيط ولا البيئه اللي كيكونوا فيها، ما كيلقاوش صعوبه في انهم يتخذوا قرار ما مهما كانت صعوبه المواقف، بسرعه كياخذوا موقف. وعندهم دائما الابداع في العقل، كيقدر على باش يمزج بين اشياء ما عندها حتى شي علاقه وكتبان للناس الاخرين غير متوافقه مع بعضها البعض، هما كيقدروا يمزجوا بيناتها. وقادرين ايضا، وهذه اللي خصكم تنتبهوا لها، على قراءه الاشخاص والمواقف. فهو غير كيشوف انسان واقف قدامه تيقدر يقراه مزيان ويفهمه للغايه. عنده قراءه بشكل جيد ورؤيه الاكاذيب والخداع وسوء النيه، فهو تم كيحسب التلاعب. وايضا عندهم الاستعداد دائما لموقف ما، كيف ما كان داك الموقف ديما عنده في دماغه سيناريوهات موجوده، هو ديما دائم التفكير، سيناريوهات محطوطه موجوده، الا كانت هذه تكون هذه والا ما كانش هذه، فهو على استعداد حتى حتى حاجه ما كتفاجئه. وايضا عندهم فهم طبيعي وقوي للسبب والنتيجه، شنطن تمتم، هادي ما كيتعثر ما كيتلف. مثلا باش تفهم، يقول في حال حدوث مثلا اكس فغادي يكون ا وبي وسي ودي كنتيجه لهذا الشيء. وهذا كيخليه يفكر في عدد لا يصدق من المتغيرات والاحتمالات، فهو ديما عنده سيناريوهات محطوطه واحتمالات موجوده وما عمره كيضطر وما كيتضاربش. بعض الاحيان كيمكن تعمل على تردد مختلف الناس الاخرين اللي دايرين بك، يعني كيبدو الامر بحال كنتي قادر على العمل وفقا لشي مستوى بحال غنقولوا كيشوف المستقبل، فهمت؟ عنده بحال اللي هو كيكون قادر على العمل وفقا لشي مستوى ما مرئيش، عنده قدره جيده وقويه باش يتحكم في هذيك البيئه اللي كتحيط به ويأثر عليها وبلا ما يلاحظوا الناس داكشي. هما عندهم حدس قوي بواحد الشكل لا يصدق، ومع عمرهم غالبا ما كيخطئوا، يمكنهم يتنبؤوا بالكثير من الاشياء اللي يمكن مازال ما وقعاتش. ولكن باش هادشي يكون هذيك باستخدام الاستخدام الزائد للمحفزات اللي كتعطيهم استنتاجات منطقيه بحال اللي كيشوف المستقبل. هو هذيك المنبهات العقليه اللي خدامه عنده هي اللي دائما كتعطيه هذيك المسائل. وثم يمكن لهم ينشئوا ارتباطات بين اشخاص ولا بين عناصر وبين اشياء، المنبهات اللي كتوافق معاهم بواحد الطرق جد متقدمه ما يقدوش عليها الناس العاديين. مثلا كيكون في مكان العمل ديالك وغير بالسمع كيكون قادر باش يحدد شكون اللي كيتمشى، واش علي، واش رشيده، واش توريه، واش فاطمه، شكون اللي كيمشي وهو ما كيشوفوش، غير من الصوت د الخطى ديالو من الطريقه باش كيمشي كيعرفوا. السلبيات، نهضروا على السلبيات شويه. السلبيات ديالها هي ان هاد الناس هادو مساكن كيعانيوا من قله النوم، لان الدماغ دائما في حركه، دائما في عمل، ما كيتوقفش نهائيا، ديما التفكير، ديما الافكار كتطرح، ديما كتتناقش، ديما كتحلل، فكيلقاو صعوبه في النوم ليلا، ما يمكنش ينعسوا، ما كيقدروش ينعسوا، لان ديما اسئله كتعطي اجابات والاجابات كتخرج منها اسئله والاسئله كتعطي اجابات والاجابات كتعطي عاود اسئله، وكيبقاو في دوامه. هما الناس مساكن بمواجهتهم هذيك الكثير من المحفزات الخارجيه بحال الضوضاء وبحال الاصوات، مشاهد، وعاد المحفزات الداخليه بحال التفكير، هادشي كيخليهم بحال كتعثر الافكار وكتزاحم الافكار في دماغهم. ولكن هما هادشي كيكون عاجبهم
واخا كيعانيو هما عندهم داك الشيء، عندهم فيه متعه. وايضا هذا كثره التفكير في الاشياء كلها اللي محيطه بهم كتخليهم ينساو يفكروا في قطار الفكر الخاص بهم، لان هناك تعرف هناك العديد من القطارات اللي كنفكروا فيها، فهذا التفكير في هذه العديد من القطارات الاخرى كيخليهم ينساو قطار الفكر الخاص بهم. ما يعني انه كيبقى يخلي وقت طويل هو كيحاول يفكر انا فاش كنت كنفكر، لان كيبدا التفكير بفكره بسيطه، والفكره الاولى كتلوحو للثانيه والثالثه كتلوحو للرابعه والخامسه والرابعه كيلوحو للسابعه والتاسعه والعشره، وكيتيه حتى ما كيبقاش عاقل منين بدا، وكيولي يرجع بالشكل ترتيبي الافكار ديالو، كيقلب انا منين بديت، عاد كيشوف المصدر منين بدا في التفكير في هذه الفكره هذه اللي وصل لها. وهما ايضا ما كيقدوش على القواعد لان كتخنقهم وكيرفضوها، وبالضبط ملي كتطلب منهم باش يتبعوا ديك القواعد لان ما كيقدوش انها تنطبق عليهم، كيبغيو يكونوا احرار. وايضا هما ناس اللي ما عمر المدرسه عجباتهم ولا ما كتعجبهمش على حسب الطريقه باش كيتدرس فيها، وبالطريقه باش كيتلقنوا فيها المعلومات اللي كتعطاو لهم، كتبان لهم بسيطه بزاف وماشي شي حاجه هما لان دماغهم كبر منها ومتجاوزها. هذه من بين الاشياء اللي يمكن لكم من خلالها تعرفوا واش حتى نتوما عندكم هذا الكبت النفسي المنخفض، او كتعرفوا شي حد اللي عنده بحال هذه الاشياء واللي من خلالها يمكن لكم تفهموا على انه فعلا حتى هو عنده هذا ما يسمى بالكبت النفسي المنخفض. وغادي نحاولوا ان شاء الله نفصلوا فيه في الحلقات السابقه. إذا عجبكم هذا الفيديو ديروا جيم وبارطاجيوه باش تعمل فائده بالاخوه والاخوات، واي سؤال او استفسار او اقتراح للحلقات المقبله وضعوه في التعليق، وما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا جرس الاشعارات باش يوصلكم جديد الفيديوهات. شكرا.